مروكي سأعالجك. الدعارة راه تساهم في ميزانية الدولة، وتكون عندنا الجرأة لكي نقولها كذلك. ثم بعد 20 سنة عدد الأطفال المولودين في المغرب خارج إطار الزواج باش يوصل ل 50% من جملة المواليد. تخيلوا معايا بانه مغربي على كل جوج المغاربة مصاب بامراض عقليه، يعني 48% من المغاربة مصابين بامراض عقلية. على مستوى العالم ينتج الحشيش 97 او 96 ونص تقريبا في المية منه ينتج في منطقة المغرب. الى نتيجة ديال ان المغاربه، يعني ماشي كلامي، هم اول شعب لا يمكن ان تثق به في العالم. دراسة اخرى كتقول بان المغاربة من الشعوب الاقل امانه وصدقا ونزاهه. حيث أشار تقرير أصدره البنك الدولي في الآونة الأخيرة أن ربع المغاربة إما فقراء أو يواجهون خط الفقر. حسب الأرقام اللي عطات مندوبية التخطيط، مغربي من 150 كيسعى في الزنقة. خالتي في جدي هنايا وتسمعي ما لا يرضيك، انا نقول لك انا. ديروا abonner.